احنا فين في جاموسة؟ وانت جاموس اهو عشان ما تقوليش ان انا عليا ايه مقصر معاك في حاجه. مش هيصل ومدلعي. هو احنا بينا وبين بعض لا يا حاجه، طب ما هو واخدك في اصحابه الفلوس بيفسحك لحسابه اهو. احنا بينا وبين بعض الفلوس والكلام ده، الكلام ده مش بينا وبين بعض. فلوس ايه؟ حاجه اتفق ايه؟ يعني انت دلوقتي ما هتحاسبنيش على الفلوس حدين؟ محاسبك. طب امال ايه؟ دي نقره ودي نقره، احنا مالنا؟ يا عم انت بقول لك ايه؟ يا حاج الفلوس ايه؟ احسن. يا حاج انا بفسحك احسن. وماليش بركه الا انت. يا عم مش متفسحه معايا، جيب لي فلوسي بقى. يا حاج انا بفسحك والفلوس حد مش بمزاجك، مش حد اجباري. غيره وما ادفعش ولا ايه؟ لا ولا ده نقره ودي نقره، الحساب مفيش فيه. انت مش عازمها، قلت انا عازمها ومانيش مش هحاسبها. انا عازم ايه على حسابي؟ ازاي في حد بيعزم حد